أخطر 10 كلاب في العالم. الكلب الدنماركي الضخم. كلب شرس مع حجم ضخم جدا، يعتبر الأطول بين جميع الكلاب الأخرى في الغالب رغم حجم هذا الكلب، إلا أنه يبقى من الكلاب الودودة. لكن خطورة هذا الكلب تكمن في طريقة تربيته، بحيث أنه إذا تم تربيته على الشراسة فسيكون طبعه شرسا جدا، خصوصا مع حجمه الضخم الذي يساعده كثيرا. من غير المعروف عن هذا الكلب أنه يهاجم الإنسان كثيرا، لكن مع ذلك فقد تسبب في بعض الوفيات حول العالم. كلب البوكسر. كلب يعرف عنه أنه عنيد جدا، كما أنه يملك عضة قوية جدا وقاتلة تعود أسلافه إلى تهجين سلالة الماستيف الألمانية والبولدوغ الإنجليزية. تم استخدام هذا الكلب عبر التاريخ في الحراسة والصيد وحتى في رعي المواشي، ويبقى هذا الكلب من أقوى وأخطر الكلاب خصوصا للحراسة، بحيث يعرف عنه كثرة النباح وقوة الجسمانية التي لا يستهان بها. كلب الهاسكي. الهاسكي السيبيري أو الهاسكي هو كلب شرس جدا، معروف عنه القوة الكبيرة جدا التي تميزه عن باقي الكلاب الشرسة الأخرى، كما يمتاز بقدرته على التحمل خصوصا في ظروف شديدة البرودة. والشيء الذي يجعل منه أخطر الكلاب في العالم هو أنه مسؤول عن وفيات كبيرة جدا مقارنة بالكلاب الأخرى. كلب بول ماستيف. كلب ضخم جدا يستخدم في العادة من أجل الحراسة. يعرف عن هذا الكلب مزاجه العدواني بشكله الطبيعي، كما أنه مستعد على القيام بأي شيء من أجل حماية صاحبه، وحتى إذا تطلب منه الأمر افتراس الضحية. يمتلك عضلات قوية جدا تمنحه مظهرا مخيف. يتسبب هذا الكلب في وفيات عديدة خصوصا بين الأطفال. كلب مملوت ألاسكي. أحد أقوى سلالات الكلاب في العالم، تمتاز بحجمها الضخم جدا وقوة التحمل. في الغالب يكون من الصعب التفريق بين كلاب الهاسكي ومملوت ألاسكي بسبب الشبه الكبير بينهما، لكن الشيء الذي يميز كلاب مملوت ألاسكي هو حجمها وعضتها القوية جدا والشراسة بشكل فطري. الغريب حول هذه الكلاب هي أنها عدوانية بشكل كبير جدا خصوصا مع الحيوانات الصغيرة. كلب الدوبرمان. تعتبر كلاب الدوبرمان من أكثر أنواع الكلاب الأليفة شيوعا بسبب ذكائها العالي والنشاط، وأيضا الولاء لصاحبها. تستخدم على نطاق واسع للحراسة. الشيء الذي يميزها هو الولاء، حيث أنها تقوم بأي شيء من أجل حماية أسيادها من الخطر. تعتبر أحد أكثر الكلاب من ناحية التسبب في الوفيات، وتكون معظم تلك الوفيات هي من الدفاع عن صاحبها. كلب الراعي القوقازي. كلب الراعي القوقازي المعروف بأسماء أخرى مثل أوفتشاركا أو كلب الجبال القوقازي، يعتبرها البعض على أنها الأقوى في العالم بدون منازع لأسباب عديدة، منها حجمها الضخم جدا، وبالإضافة إلى ذلك فهي ذو نزعة هجومية شرسة يمكنها أن تقاتل حتى الموت إذا تعرض صاحبها إلى أي نوع من الخطر. كما أن هذا النوع يعتبر من أكثر الكلاب التي يصعب تدريبها والتعامل معها، كما أنه رغم أنه قد يحمي سيده إلا أنه لن يعامله كسيد، بحيث أنه لا يحب أن يكون له سيد أو أن يعامله شخص على أنه أكبر منه. يحب فرض سيطرته ولن يرضخ لأحد إلا في الحالات النادرة جدا. كلب الراعي الألماني. كلب الراعي الألماني أو الجيرمان شيبرد والمعروفة أيضا باسم الكلاب البوليسية، يتم استعماله في كثير من المجالات بسبب ذكائها العالي وإخلاصه لصاحبه، كما أنه كلب يعرف عنه سهولة تدريبه على الطاعة لصاحبه. الشيء الذي يميز هذا الكلب هو شكله المتناسق والرياضي. يمتلك حاسة شم قوية جدا يصلح لجميع المهام والأعمال، كما أنه يمتلك عضة قوية جدا تبلغ قوتها 107.95 كيلو
كيلوغرام، وهو الأمر الذي يجعله أحد أخطر الكلاب في العالم. كلب الروتوايلر. يعتبر كلب الروتوايلر أحد أقوى كلاب العالم بدون منازع. بطبيعته كلب هادئ واثق جدا من نفسه وشرس جدا، يعرف عنها الشراسة خصوصا عند تعرض صاحبها للخطر. تستعمل في العادة من أجل الحراسة. الأمر الذي يجعلها أحد أقوى الكلاب في العالم هو أنه مسؤول عن وفيات كبيرة جدا مقارنة مع الكلاب الأخرى، كما أنه يستطيع التغلب تقريبا على جميع أنواع الكلاب بسبب قوتها وحجمها الضخم الذي يساعدها على القتال. كلب البيتبول. لا يختلف اثنان على أن البيتبول هو أقوى أنواع الكلاب في العالم بسبب الشراسة والقوة والعدوانية الشديدة التي يتميز بها، كما أنه يعرف عنه أنه عند الإمساك بشيء فهو لن يفلته مهما حدث، أي أنه عند الإمساك بالضحية فهو لن يقوم بإفلاته حتى وإن تعرض للضرب. وبحسب الإحصائيات فإن كلب البيتبول هو أكثر كلب يتسبب في الوفيات حول العالم، وأغلب تلك الهجمات تكون من غير مبرر، أي أنها تحب الهجوم مهما كانت الظروف. حتى العديد من البلدان في جميع أنحاء العالم قامت بحظر تربية هذا الصنف من الكلاب الذي يعتبر أخطر كلاب العالم بدون منازع. شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية.